عملنا سوشي في الدار جابنا على بنا. اجا نوريكم الطريقة. نبداو اول حاجة بالمكونات اللي لازمتنا. كما تشوفوا هنا عندنا الروز متاع السوشي، nori platter، soya sauce هذايا نستحقوه زاد، rice اسف، خل متاع روز، جبن خاطر ما عنديش فريش كيز، ال filling، خيار هذايا surimi، laks، thon، avocat و بابريكا، و bien sûr ما ننساوش هذه wasabi sauce. ومكون مهم ياسر ما ننساوش هو السكر. كمية الروز كما تشوفوا كاس صغير شوي ربع. C'est bon، نحطو الروز يطيب 20 دقيقة ونغطيو عليه. ال laks ما يسحقش برشا فاح، فعملت له الملح وشوية فلفل اكحل ومن بعد نطيبو فوق المقلة من غير زيت نجم نطيبو. هذا مكون هام عنا، هذا قلنا خل الروز، نشدو presque ربع كاس، نزيدو عليه السكر، ريحته قوية على فكرة اما عادي ما تخافوش. نزيدو لهنا كما تشوفوا تشيشه ملح، كما تشوفوا نحاولوا نخلطوا مع بعضهم بالباهي. لهنا يا جماعة بديت نقص في الخضرة، شديت الخيار وكل شيء حاولوا تقصوا هكا خيوط خيوط صغيرة. هنا شديت البابريكا زاده، حبيت نوريكم كل مرة كيف نقص. بعد الافوكادو، ولهنا عنا ال surimi. C'est bon الروز طاب، ونحطو عليه هذه الخليطة نتاع اللي حضرناها قبيلة، والسكر حتى كان ما ذابش يذوب بسخانة الروز. الخضرة حضرت قصيناها بالباهي، ولهنا الروز حضر، ولهنا هذه ترولو بها السوشي، وهذه عملتها فوقها هكايا بالعاني باش هذه ما تمسخش. واجا نبداو نعملو في اول واحدة. يكون sticky هو ال sushi rice. مش فاكرة.